انت يا هانم تعالي هنا بسرعه. ايه خميس، في ايه بتزعق على الصبح ليه؟ ايه طبق الرز المقدد المعفن ده اللي في التلاجة؟ ما ترميه. سيبه مالكش دعوه بيه، انا عايزاه. عايزاه؟ معرفش بتعمل ايه بالحاجات دي. وايه ده كمان؟ ايه الموز ده اللي ضارب ده الوحش دوت؟ ده ملموم عليها موش ودبان، ده هيجيب لنا تسمم كده، ارميه. ارمي ايه يا راجل انت؟ دي نعمه ربنا، انت اتجننت. والله العظيم انت مش هترجعي لما تجيب لنا تسمم، انا نازل. مع السلامه. خميس، الاكل كان عاجبك؟ اه والله يا لوجا تسلم ايديكي، الغدا كان حلو قوي. ولسه كمان في حلو. حلو كمان؟ طب هاتي يلا. خد رز بلبن جميل اهو. وريني. الله طعمه جميل قوي يا لوجا. ولسه كمان في عصير. كمان ورينا. خد عصير موز باللبن جميل. ورينا كده ندوق. الله طعمه جميل قوي. ايه ده؟ انا بطني بتوجعني. هم دول اللي كانوا كون ايه يا راجل، والله انت بتدلع.